يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون القطايف. بالنسبة للقطايف هاي تعتبر الوصفة الثانية إلي، وإن شاء الله رح أحط لكم رابط الوصفة الأولى بصندوق الوصف. بس هاي الوصفة بتختلف عن الأولى إنها من غير خميرة، بس رح نستخدم فيها كربونات الصوديوم ورح نستخدم كمان البيكنج باودر. وإن شاء الله من خلال الفيديو رح أجاوبكم عن كل الأسئلة اللي سألتوني إياها بالفيديو الأول. تابعوا الوصفة معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. رح نحتاج السميد، طبعا أفضل نوع سميد ممكن تستخدموه لعجينة القطايف هو السميد البودرة، سميد فرخة. رح نحتاج هون كاس من السميد، رح نحتاج كمان هون كاستين من الطحين. المطيبات هون رح نحتاج معلقتين كبار من حليب البودرة اختياري، معلقة كبيرة من السكر، أقل من نص معلقة صغيرة من المحلب. طبعا هون عندي المحلب مطحون، هاي هي حبوب المحلب، احنا بنجيبها من عند العطار، بتعطي نكهة كثير طيبة للقطايف. رح نحتاج كمان معلقة كبيرة من البيكنج باودر. بهيك عندي المواد الجافة صارت جاهزة، بخلطهم كثير منيح مع بعض وبعدين هون رح انزل المي. بالنسبة للمي هون رح نحتاج 3 كاسات ونص من المي. في البداية هون رح احط 3 كاسات، النص الكاس رح احطه اخر اشي حتى اذوب فيه كربونات الصوديوم. طبعا هون بنخلطهم كثير منيح. المي اللي انا استخدمته هون هي مي دافية، ابدا ما تستخدموا المي السخنة، المي السخنة هي بتخلي معكم العجينة مثل المطاط. طبعا هون رجعت خفقتهم بالهراسة حتى اضمن انه ما في اي تكتلات بالخليط. أكيد حتى يسهل عليكم الشغل ممكن تستخدموا خلاط الكوكتيل. بتركهم هون يرتاحوا مدة ربع ساعة وبعدين هون رح أذوب كربونات الصوديوم، رح أذوبها بنص الكاس المي. طبعا هون رح نحتاج معلقة كبيرة من كربونات الصوديوم. نزلهم فوق عجينة القطايف، بحركهم كثير منيح، بتركهم هون يرتاحوا تقريبا مدة نص ساعة. العجينة اللي فيها كربونات الصوديوم لازم ترتاح أقل شي مدة نص ساعة وبعديها بتبلشوا تصبوا فيها. رح أورجيكم القوام، هذا القوام العجينة. طبعا العجينة اللي فيها خميرة تبعت الفيديو الأول بتتركوها ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق وبعديها بتشتغلوا فيها. بس عجينة كربونات الصوديوم نص ساعة وبعديها بتشتغلوا فيها. رح أحكي هون عن الصب. طبعا أنا هون استخدمت الصاج، أكيد ممكن تستخدموا القلاية. الغاز بيكون عنا في البداية على العالي، بعديها بنوطيه للنص. رح أحكي شغلة بالنسبة للصب. في البداية ممكن تخرب معكم أول حبة وثاني حبة حتى تضبطوا درجة حرارة القلاية. كربونات الصوديوم هون بتعطي طعم كثير طيب للقطايف. رح أحكي عن اللون. طبعا هون لازم نستخدم بس معلقة كبيرة من السكر، ما تكثروا السكر لأنه السكر هون بيغمق لون القطايف. هيك عندي صاروا جاهزين. طبعا لازم تحطوهم على بشكير خاص للمطبخ ولازم تلفوهم حتى انهم ما ينشفوا معكم. اللون الاصفر هو من كربونات الصوديوم، انا ما حطيت اي ملون. بالنسبة للحشوة هون انا راح استخدم الجبنة النابلسية. طبعا اكيد نقعتها قبل بيوم وصفيتها كثير منيح من المي وبعديها برشتها على المبشرة. ممكن تستخدموا أكيد الحشوة اللي بدكم إياها، ممكن تستخدموا جوز عين الجمل والجوز العادي، ممكن كمان تستخدموا القشطة. راح أحكي هون طبعا أنا راح أشويهم بالفرن. هو في العادة القطايف إحنا بنقليه، بس اليوم راح أشويه بالفرن وأكيد القلي بيعطيكم نتيجة أحسن من الشوي. بالنسبة للشوي هون راح أحط كمية من الزيت النباتي وبعدها برتبهم. بالنسبة للشوي لازم الطرف يكون من تحت حتى انه ما يحترق معكم بسرعة بالفرن. طبعا القلي هو بيعطي قرمشة اكثر. واذا بتحبوا كمان قرمشة اكثر للقطايف ممكن تحطوا مع الخلطة معلقة كبيرة من النشا. انا هون رح ادخلهم تحت الشواية على اعلى درجة حرارة. في حال حبيتوا تفرزوا أكيد ممكن أول ما تحشوهم بتدخلوهم الفريزر
على صينية، وأول ما يجمدوا معكم بتعبوهم في أكياس. بالنسبة للقطر هون طبعا عندي هون القطر لازم يكون بارد. أنا هون عملته قبل بيوم. عيار القطر كاس ونص سكر، كاسة مي، نص معلقة صغيرة من عصير الليمون. وقطر القطايف لازم يكون معكم بارد وثقيل شوي. ما شاء الله ما تتخيلوا العجينة كثير هشة، يعني كثير حبيناها في البيت، حتى طعمها مع كربونات الصوديوم أبدا ما كان ظاهر، بالعكس أعطته نكهة كثير طيبة. هاي وصفتنا لليوم، بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة، عجبكم الفيديو، ما تنسوا لايك للفيديو، الاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم الف عافية.